مع سلسله حلويات العيد. اليوم جبت لكم الحلوه ديال الكوكو السميده، جد رائعه رائعه بواحد نكهه جديده، نكهه زبده البيستاج تجي رائعه وهائله بواحد نكهه فنه. نتمنى انكم تجربوها كما تشاهدوا معايا كيفاش جات معلكه. غزاله غزاله. بالنسبه للمقادير غادي نحتاج 3 البيضات بحراره المطبخ، 200 غرام ديال السميد و 250 غرام ديال الكوك يكون النوعيه ممتازه، معلقه بومبي كبيره ديال مايزينا وكاس ديال الزيت، كاس ديال السكر، قبصه ملح اللون ديال العجين. هنا كما تشاهدوا 3 البيضات، 3 قبصه الملح وكاس ديال السكر، وخلطت الكل مزيان. زدت عليهم الزيت والمايزينا معلقه كبيره ومعلقه صغيره بومبي ديال خميره الحلويات، وخلطت مزيان الكل كما تشاهدوا معايا. وغادي نزيد المعلقه ديال البيستاج، تقدروا تعوضوها بالكونفيتور، وخلطت مزيان. وغندير 250 غرام ديال الكوك النوعيه الممتازه، غادي نزيد مع الملون ديال العجين، درت الاخضر باش نزيدو نبينوا الاخضر ديال البيستاج. خلطته مزيان، معكته مزيان مزيان، وعاد بديت نزيد في السميد بشويه بشويه على حساب القياس ديال العبار اللي عندي، ديال البيض وديال الزيت وكاع دوك السوائل اللي درت. كما تشاهدوا تجي معلكه بحال هكا، وخليتها واحد المده ديال 10 دقائق وبديت نبرم وتنديرها في السكر كلاصي. كما تشاهدوا هنايا ما احتاجيش انني ندير نفزق يدي بالماء الزهر، يعني برمتها بلا ماء الزهر، دخلتها مزيان في السكر كلاصي، عبأتها مزيان بالسكر كلاصي وحطيتها في اللاطه. وهنا جا الفران شعلته على درجه حراره 180، وملي بغيت نحط اللاطه ديالي الاولى نقصوا ل 130. وكما تشاهدوا برمتها مزيان، دخلت لها مزيان سكر كلاصي، ودرت صبعي ضغطت عليها من الفوق بالصبع ديالي الكبير كما تشاهدوا معايا في الفيديو، ودخلتها الفران. ما تاخذش طياب كما عارفين السميده والكوك ما تيهزوش طياب، وجات على هذا الشكل مشقه وغزاله ومعلكه. نتمنى الحلوه اليوم انها تنال اعجابكم بهذه النكهه الجديده، ونتمنى انكم تجربوها وبسلام.